سيد الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما قرر يهاجر ما خافش، ما ترددش، اتحرك رغم ان الظروف كانت صعبة جدا، لكنه كان عنده يقين في وعد الله. دي رسالة واضحة، لو قاعد تستنى ان كل حاجة تبقى مثالية علشان تبدأ مش هتبدأ. ابدأ، لازم تتحرك وربنا هيهديك الطريق بعد كده. المفتاح الثالث، لا تنتظر الظروف بل اصنعها. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. والكتاب برضو ذكر شخص كان دايما بيقول لنفسه لما الظروف تتحسن هتغير، لما يجي لي شغل هبدأ مشروعي، لما حياتي تستقر هطور نفسي. لكن لما قرأ الآية دي فهم ان القرار في ايده، وان التغيير بيبدأ بالعزم والتوكل الحقيقي على الله، وان مفيش حاجة اسمها ظروف مثالية. لو مشيت في طريق الصح كل شيء تاني هيبدأ يتحسن معاك. وأدهم الشرقاوي بيقول في كتابه ان اكبر سجن في الحياة هو سجن سأفعل ذلك غدا. فاوعى تستنى الظروف، اعمل التغيير بنفسك، خد القرار وتحرك وتوكل على الله بكل ثقة.